قصة سيدنا موسى والخضر عليهما السلام. هو بدأ بالسفينة، بعدين الولد، بعدين القرية. الخطوة الخامسة والأخيرة بالنسبة لي الحفظ بالقلب، ودي ربنا سبحانه وتعالى أنعم عليا بيها لما بدأت أقرأ في تفسير القرآن. قراءة تفسيرات القرآن من أمتع الحاجات اللي ممكن تعملها في حياتك. أنت لو خصصت في يومك كده كل يوم ربع ساعة بس تقرأ في تفسير الجزء اللي أنت بتحفظه، هتحس بفرق مش طبيعي في الحفظ. فرق كبير جدا بين إن أنت تحفظ حاجة أنت مش عارف هو بيقول إيه، وبين إنك بتحفظ حاجة أنت بدأت تفهمها وتعي معناها. قصة سيدنا موسى والخضر عليهما السلام. بعد ما بوظ السفينة، فسيدنا موسى بيقول له: أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. فسيدنا الخضر بيقول له: قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا. وفي الولد: لقد جئت شيئا نكرا. فسيدنا الخضر بيرد عليه: قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. أول واحدة قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا، والتانية بيقول له: قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. وفي الآخر بيقول له: سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. في آخر القصة خالص بيقول له: ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا. طب ايه اللخبطة دي؟ انا احفظها ازاي؟ لقيت قدامي معلومة لغوية قرآنية حلوة جدا: كلما زادت المباني زادت المعاني. يعني مثلا واحد يجي يسألني: هو انت مش بتكلمني ليه؟ انا ارد اقول له: اصل انا زعلان. ومرة تانية حد يجي يسألني: انت مش بتكلمني ليه؟ اقول له: اصل انا زعلان منك. ومرة تالتة اقول له: اصل انا زعلان منك جدا. كل ما احط كلمة او حتى حرف تحس ان الزعل زاد او قل، على حسب انا شلت كلمة او حطيت حرف او نقصت حرف. فهنا بقى في الاول في السفينة بيقول له: قال الم اقل انك لن تستطيع معي صبرا. هو سيدنا الخضر هنا لسه ما بدأش يتضايق، هو عذر سيدنا موسى عشان دي طبيعة البشر وده نبي واكيد هينكر الخطأ. فانا حسيت هنا ان سيدنا الخضر تمالك نفسه شوية وراح قال له: هو انا مش قلت مش هتقدر تستحمل اللي هتشوفه؟ فلما جه في الولد انا جبت عيل صغير وحاولت اجرجره وخدته في مكان بعيد بامر الله وموته. فلما سيدنا موسى شاف المنظر ده قال له: لقد جئت شيئا نكرا. فسيدنا الخضر طبعا تعبان نفسيا او متغاظ مثلا، فقال له: قال الم اقل لك انك لن تستطيع معي صبرا. شفت الفرق؟ اللي فوق مش انا قلت مش هتستحمل اللي هتشوفه، التانية بقى مش انا قلت لك ان انت مش هتستحمل اللي هتشوفه. حتى جه في الاخر بيقول له: سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. اكنه بيقول له: يا عم انت ضغط عليا اكتر ما انا مضغوط اصلا، انا بقى هقول لك على اللي انت ما قدرتش تصبر عليه. وبعد كده حكى له: وما فعلته عن امري، اللي انا عملته ده كله مش بامري، ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا. شال هنا حرف الت اللي فوق تستطع ودي تسطع، كأن سيدنا الخضر لما حكى ارتاح شوية نفسيا. وكمان لما قال لسيدنا موسى ان ده مش بامري ده بامر ربنا سبحانه وتعالى برضه ارتاح نفسيا. فلما بقيت احس واستشعر معاني القرآن الكريم بدأ الحفظ يثبت عندي اكتر.